السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواتي، مرحبا بكم في القناة. الكل يتساءل شنو هو يعني شنو قالوا عائلة دنيا باطمة للبنات حتى أنهم زعما قادرين أنهم يصبروا على الفراق ديال الأم ديالهم. ابتسام كتجاوبهم بواحد الرد اللي غتشوفوه في هذا الفيديو هذا. بصراحة بنات دنيا يعني مازال صغارات، مازال يعني ما عارفينش بالضبط شنو واقع، يعني مازال انا غزال كتشوف هاد الاخبار في التليفون في السوشيال ميديا، وليلى روز هي مازال صغيرة ما عارفه شنو كاين، واخا يعني كذبوا عليها كذبه غادي تضيقهم. مازال غزال ربما انها يعني عندها العقل، يعني تبارك الله تكون عندها شي 6 سنوات. ابتسام هذه تقريبا واحد 3 ايام باش حطات شي صور ديال بنات دنيا في الصفحة ديال دنيا، والناس كيقولوا في التعاليق بغينا غير نعرفوا باش قنعتوا بنات دنيا حتى انهم زعما ما كيبكيوش على الام ديالهم. يعني داك الناس كيشوفوا غير يعني السوشيال ميديا، ما شافوش شنو واقع في الدار، شنو كاين ديما، شنو يعني الواحد دائما السوشيال ميديا راه اخوتي راه غير ما تثقوش في داكشي كتشوفوا في السوشيال ميديا. ما عرفناش بنات واش كيبكيو على الام ديالهم واش ما كيبكيوش، ولكن ابتسام جاوبت بهذا الجواب هذا اللي فعلا بزاف ديال الناس كانوا عارفين هذا الجواب هذا. كتقول ابتسام جاوبت واحد المتتبعه، كتقول هاد المتتبعه الله يا ربي كيف داير فراقها عام كامل على بنيتها، وهما عام ما يشوفوا ماماهم، ما عرفتش اش قايلين ليهم وكيفاش تيصبروهم. ابتسام كما كتشوفوا الرد ديال ابتسام باطمة قالت ليها قايلين ليهم مسافرة. يعني شنو نقول لكم، صعيبة بزاف، يعني البنات غادي يصبروا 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 حتى هي ويبقاو يسولوا الام ديالهم فين مشات. يعني مازال يعني كي déjà كتسافر شهر 15، متعودين انها كتسافر، ولكن عام راه مده طويلة، الله يطلق الصراحة.